آلام المسيح ما كانتش بس جسدية، لكنها شملت كمان جوانب عاطفية ونفسية عميقة. حس بالخيانة من يهوذا الإسخريوطي، وده واحد من تلاميذه المقربين، وكمان تلاميذه التانيين تركوه في أصعب اللحظات، وده أكيد كان له تأثير نفسي كبير. فوق كل ده يسوع اتعرض للإهانة والسخرية من الجنود الرومان والجموع اللي اتجمعت علشان تشوف صلبه. استهزأوا بتلقيبه ملك اليهود وحطوه في مواقف مهينة، وده كان علشان يزودوا من إحساسه بالإذلال. وفي أصعب لحظة من آلامه يسوع على الصليب صرخ بألم: إلهي إلهي لماذا تركتني، اللي وردت في إنجيل متى 27:46. المسيح وهو حامل خطايا العالم لم يفقد طبيعته الإلهية للحظة، فصرخته كانت كالنور اللي بيخترق ظلمة الخطية علشان يحول الموت من سيطرة الشيطان إلى باب الملكوت. وبكده حول الصليب بآلامه الكاملة من أداة عار إلى عرش مجد، لأنه انتزع البشرية من الفساد وأعادها مرة تانية إلى حضن الآب. الصليب مش بس كان تضحية، لكنه كان خطة إلهية. الشيطان ظن إنه السبب في صلب المسيح، لكنه كان بيسلم سلطانه. زي ما القديس أثناسيوس بيقول: لقد اتخذ الكلمة جسدنا الفاسد ليميت في الجسد الموت الذي للبشر، ويقوم من بين الأموات محولا الموت الذي كان للخطية عقابا مخيفا إلى طريق للحياة الأبدية، بحسب كتاب تجسد الكلمة الفصل 20. فالصرخة دي مش مجرد تعبير عن الألم الجسدي، لكنها بتكشف عن إحساس عميق بالترك الروحي، وهو يعاني كإنسان حامل ثقل خطايا البشرية كلها. بس هل يعني ده إن المسيح انفصل عن الله؟ من ناحية مشاعره الإنسانية، فالمسيح كإنسان كامل اختبر إحساس العزلة والترك نائبا عن البشرية. لكن من ناحية لاهوته أكيد لأ، لأن المسيح هو الله الكلمة المتجسد، والكلمة صار جسدا، بحسب إنجيل يوحنا الإصحاح الأول. والله لا يمكن أن يتجزأ، يعني مهما كان الألم روحيا، اتحاد الآب والابن في الجوهر الإلهي لم ينقطع للحظة واحدة. يعني إزاي نفسر الصرخة دي؟ رقم 1، المسيح كان بيكمل النبوة. لما قال كلمات المزمور 22 كان بيؤكد إنه المسيح الموعود اللي تم التنبؤ عنه إنه هيحمل آلام البشر. وبالرغم من إن المزمور بيبدأ بالصراخ، لكنه بينتهي بانتشار ملكوت الله. وادعوكم جميعا لقراءة مزمور 22 بتأني تحت ضوء معرفة إن المزمور بيبدأ بالصراخ لكنه بينتهي بانتشار ملكوت الله. النقطة الثانية وهو حمل خطايا العالم. فالكتاب المقدس بيقول: لأنه جعل الذي لم يعرف خطية لأجلنا لنصير نحن بر الله فيه، بحسب رسالة كورنثوس الثانية 5:21. فلما حمل المسيح خطايا البشرية اختبر نتيجتها، لكن بدون أن يتوقف عن أنه هو الله. فالصليب بيعلمنا أن محبة المسيح مش مجرد كلام، لكنها تضحية وصلت لأقصى درجة.